الحمد لله الذي جعل في هذه الأمة علماء بنوا المدارس لتحفيظ الإسلام وثقافته وحضارته، والصلاة والسلام على نبيه وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. رضينا قسمة الجبار فينا لنا علم وللجهال مال، فإن المال يفنى عن قريب وإن العلم يبقى لا يزال. أولا أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن من سعادتي أن وقفت بين أيديكم لأبدي لكم ما في خاطري حول الموضوع المختار: دور المدارس العربية في بناء المجتمع الإسلامي. أيها الحضور الأعزة، إن البدر يسدد فيما بين الحق والباطل واقفة حاسمة، وفيها أعطى الله حملة الحق الفوز العظيم وجيش الإسلام وقائدهم ظفرا على ظلم القريش، وبعضهم من القريش قتلوا في الحرب وبعضهم حبسوا، ونصح النبي صلى الله عليه وسلم أن يعفوا عنهم فقال: استوصوا بهم خيرا، ويأخذ من فديتهم بقدر استطاعتهم، وبعضهم لا يقدرون أن يفتدوا. جوز لهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يدرسوا أبناء الأنصار، وكان لابد لكل واحد من أسير أن يدرس 10 رجال، فلذلك كان مسجد النبي أول مدرسة أسست في تاريخ الإسلام. وكان الناس لا يأتون إلى المسجد النبوي لأداء الصلاة فقط، بل كانوا يحضرون أن يسمعوا أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهكذا ليس هو مصدر المجتمع المسلمين فقط، بل يدرس فيها أحكام الشريعة. أيها المستمعون الكرام، بعد عهد الصحابة اجتهد أعداء الإسلام أن يمحوا التعليمات القرآنية والعقائد الإسلامية والشعائر الدينية، وكانوا يسعون أن يضلوا المسلمين ويصدوهم عن سبيل الله، واجتهدوا أن يقضوا على الحكومات الإسلامية بتأييد الحكام المعجبين بأنفسهم. ثم قصد العلماء وعزموا على حفاظة الدين بعدما رأوا هذا المنظر المدهش، وقاموا بسلسلة الدرس والتدريس متوكلين على الله، واستخدموا المساجد والزوايا لهذا المقصد العظيم. وحينا بعد حين قامت المدارس العربية بتعاون المسلمين، والمتخرجون منهم حفظوا إيمانهم، بل بذلوا جهدهم أن يخرجوا العالم من الظلمات إلى النور. فبذلك جعل المسلمون يترقون في العالم، وانقلبت جهة الحياة بهم، وزالت عنهم الأخلاق الرذيلة، وبلغوا أقصى مراتب الحق وتحيوا بالأخلاق البارعة، وانتهى الفسق والفجور. ونشأ في هذه المدارس ألوف من العلماء الأجلاء، منهم المدرس والمبلغ وشيخ الحديث والمجاهد، الذين يناضلون الكفار في جباء القتال. أيها المتحابون في الله، المطلوب من تأسيس هذه المدارس العربية أن يستكمل بناء الصرح العظيم للإسلام والعلوم الشرعية والدينية لمقابلة الحضارة الغربية. لهذا المرام العظيم قامت المدارس العربية بجهد بليغ، ودمرت العزائم الفاسدة لأوروبا. وفي وطننا باكستان أيضا المدارس العربية تخدم الدين بمستوى الخاص، لا يدرس فيها طلاب باكستانيون فقط، بل يدرس فيها طلبة الأجانب الذين يأتون من أقطار نائية، وليس مقصودهم إلا حفاظة الدين وتنفيذ النظام الإسلامي ونشر التعليمات النبوية عملا بقوله تعالى: ويخرجهم من الظلمات إلى النور. وما نرى اليوم من آثار الحضارة الإسلامية في بلادنا هذه فببركة هذه المدارس العربية، ومهما يجري نظام هذه المدارس العربية ينتشر ضوء الإسلام في أقوام العالم إن شاء الله تعالى، وما علينا إلا البلاغ.